السلام عليكم الاخوان، بخير وعلى خير، صحتكم مزيانه ان شاء الله، بكل شيء بخير. متتبعين والناس الجداد اللي دخلوا معنا في القناه، تحياتي لكم والف تحيه. والله البارح شنو نقول لكم اخوتي، الاعصاب الاعصاب، تعصبنا، تمشي طحت نعست باش ننسى. اول حاجة ما نبداو بالسلبيات والايجابيات. اول حاجة اللي غنبداو بها، تحية تحية الف تحية وتقدير للعيبيه اللي تقاتلهم في ال terrain، ما شاء الله. يعني الف تحية من المحمدي حارس المرمى حتى الاخر اللاعب الرحيمي، بواحد بواحد، الف تحية والف تقدير. تقاتلوا ما شاء الله وعراقوا مع التوني ما شاء الله، تحياتي ليهم. يعني ما غاديش نبقاو ننتقدوا بزاف، وحنايا غير ولات كتجينا نصف النهاية لا شيء، راه نصف النهاية هذه ما شاء الله. تحياتي ليهم. وهادو دراري شباب عاد طالعين مازال القدام، هادو راه الوريضه ديالنا، هادو ان شاء الله اللي طالعين، هادو راه غير اللي طالعين ما شاء الله، نشجعوهم. الف تحية ليهم والف تقدير يعني على المجهودات والقتاليه في وسط ال terrain. حنا يعني هكو كما كيقولوا، راه نصف النهاية هذه. طحنا مع الصبليون، كنا باغيين نعطيهم درس بحال الدرس ديال كاس العالم، تمنينا بزاف ديال الحوايج. والف تحية لحاجة اخرى، تحية وتقدير للجاليه المغربية المقيمه في اوروبا اللي حضرت بكثافة في وسط ال terrain وخلقوا واحد الجو وعطاو واحد الصورة للمغرب والمغاربة الحرار. الناس قطعت التيكيتات والناس جاية من بلدان وكيتقاتلوا وجاو باش يتفرجوا والتشجيعات. الف تحية دي كنفتخروا بها كمغاربه، هي داك الصورة الزويونه اللي وصلنا ليها، 50,000 متفرج بحال راك في كازا. ما بقاش عندنا شي بلاصه، راه ولينا بحال يعني كنخلقوها كما كيقولوا، وصلنا الصورة الحقيقيه. نصف النهاية الدراري تا هما ما شاء الله تقاتلوا. اهم حاجة اننا ربحنا منتخب ديال المستقبل، اهم حاجة ان ربحنا وليدات ديال المستقبل. وصلوا حتى لنصف النهايه، مازال غنشوفوا القدام واحد المنتخب ما يدوز في المنتخبات كامل. حنا لعبنا مع المدرسه ديال اسبانيا، راه ماشي سهله، OK، راه مدرسه الكره. عندنا واحد الوليدات بحال اخوماش وحكيمي، منير المحمدي، الدراري كاملين الزلزولي اللي كانوا لعبوا مع الصبليون واختاروا المنتخب بحرقه، بغاو يربحوهم باش، ولكن الحمد لله اننا عطيناهم درس وكانت الماتش ديالنا. نهضروا واقعيين، نشوفوا هاد الصورة هادي، نشوفوا هاد الفيديو هذا عنده واحد التعبير. دابا راه كلشي كيتكلم عليه، كلشي كيتكلم على هاد الصورة ولا هاد الفيديو هذا ديال وليد الركراكي في وسط ال vestiaire خارجين، يعني من بعد ما بين première mi-temps و deuxième mi-temps. première mi-temps راه باينة الماتش كان ديالنا، خطه المدرب كانت ناجحه، كان الضغط، كانوا فرص، كانوا بزاف ديال الحوايج، يعني راه باين الماتش، شادين في الماتش، جانا بيلانتي، جانا هدف سجلناه، يعني خنقنا الصبليون كما كيقولوا، لعبنا معاهم الكره، الكره ديالنا، ولينا لاعبين الكره ديالنا، هما ولاو يخافوا، ولاو كيشتتوا في كواري، ولاو كيضربوا ترونو باللعب ديالنا. كنا فارضين الوجود ديالنا، الوجود ديال الفرقه، الامكانيات ديالنا كانت حاضره في première mi-temps. باش نهضروا واقعيين، انا بديت كنقول صافي خصنا غير واحد البيت الثاني، مشات الصبليون. حنا مدرسه، يعني الوليدات كتشوف الكره مفتوحه، كاين الضغط، كاين محاولات، كاين هجوم، لاعبين خطه هجوميه، كنا لاعبين بخير، شادين الكره، كلشي هو هذاك. deuxième mi-temps نهضروا على هذه الصورة كما قلنا ولا هذا الفيديو هذا راه باين، هو صوره كتوضح يعني ما بين première mi-temps و deuxième mi-temps. راه كيقول لك première mi-temps ديال اللاعبيه و deuxième mi-temps ديال المدرب. deuxième mi-temps حيت كتبان اللمسة ديال المدرب، القراءات ديالو. دابا راه تبارك الله المغاربة كاملين ولاو كيحللوا الكره، ولاو كيعرفوا في الكره، بقاو تما حنا شافين وكنحبوا الكره. الصغير فينا غيهضر لك على الكره دابا، ولا كلشي ولا مبقاش داكشي، ولا كلشي معروف، كلشي متبع الكره، كلشي كيعرف. البنات دابا تمشي تسولها تعطيك تحلل لك اي حاجه. يعني deuxième mi-temps راه ديال المدرب، باس ما بين première mi-temps و deuxième mi-temps راه دخلوا ال vestiaire، عطاهم التعليمات ديالهم، ولينا كتشوفوا السكيتي وخارج، تابعوا حجي المساعد خارج، كتشوف الركراكي. خويا الركراكي احتراماتي، مدرب احتراماتي، وصلتينا لنصف النهائي كاس العالم ما شاء الله، تقاتلوا معاك الدراري، داك الانجاز راه ما عمرنا نساو، غيبقى في التاريخ، هو غيهضر عليك. هادي اللي ما بغاش تفهمني، هادي اللي ما بغاش تقرا عليه، كلشي كيهضر عليها. يعني مدرب مشرف حاليا، راه هو انا مشرف. باش تدخل وتعطي واحد التعليمات لواحد اللعيبيه شادهم في ال vestiaire وكتشد ورقه، راه شاد ورقة هنايا، راه شاد ورقه، يعني راه كيعطي الخطة ديالو، كيعطي التعليمات ديالو. راه داك الدراري normalement راه انت المدرب ديال المدرب الوطني الفئة الكبرى، اي واحد من الدراري غيسمع لك، غيسمع لاي حاجة قلتيها. وعارفين حنا الخطة ديال الركراكي، الخطة ديال الركراكي دفاعيه، كيموت على الدفاع، راه هو باش خنق الفرق الكبرى هنايا في كاس العالم، خطه دفاعية. ولاحظنا دخل المنتخب ولا لعب خطه دفاعية باينه، راه اللي قلتي اللي فهمتي راه فاهم. يعني ما بين première mi-temps و deuxième mi-temps اللي بغى يدرس ويعرف، première mi-temps كنا لاعبين واحد اللعب مفتوح ضاغطين كنديروا محاولات، deuxième mi-temps رجعوا اللور كاملين. عندنا واحد اللاعبيه مثلا الزلزولي، وعندنا اخوماش، وعندنا الرحيمي، وعندنا في ال milieu ما شاء الله. يعني باش deuxième mi-temps باينة تغير المنتخب كليا، ولا لعب واحد الخطة اخرى، ولا ولينا راجعين اللور. لاعبين حنا مع الصبليون، لاعبين مع مدرسه كيلعبوا الكره، راه الدقيقة 89 والدقيقة 90 ولا بدل الضائع يماركيو عليك البيت. راه البارسا والريال راه اخر دقيقة يماركيو عليك البيت. راه كون بقينا لاعبين بداك اللعب ديالنا اللي كنا لاعبين في première mi-temps وزدنا واحد البيت، ولا على الاقل لاعبين مامنين بالحظوظ ديالنا، عندنا لعيبيه، عندنا لعيبيه، علاش نخاف؟ علاش نرجع للور؟ هذه نقطة، علاش غنرجع للور ونخليهم هما يديروا اللعب ونبقى انا مضغوط deuxième mi-temps كاملة على بيت؟ بيت راه غير مقمرين به، داك البيت راه ما مضمونش. صافي تحل اللعب، الدراري عياو، الدراري ما شاء الله تقاتلوا، راه واحد المجهود ضربوا في mi-temps راه تقاتلوا، وصلت 70 76 ما كاينش تغييرات بالسيف. داك الدراري تشوفهم كيتقاتلوا معاك، ما كايناش اللمسة ديال المدرب، بقى نعطي التعليمات، راه خص نفس يدخل. شو ال deuxième mi-temps هما غيروا غيروا غير شحال من واحد غير، يعني راه كيقلب على الحل. انا كنشوف المدرب ما بقاش يقلب على الحل deuxième mi-temps، راجع اللور حتى الدقيقة 87 واقيلا عاد هو بغى ينتحر، حتى الاخر لحظة عاد تنتحر. لعب مع الصبليون راه كنا شادينهم، راه première mi-temps راه اللي كيفهم في الكره واقفين، ما كاينش اللعب، ما لقاوش الحل، راه لاحظ ما لقاوش الحل في جميع الاتجاهات. يعني كنشوف انا وقفوا deuxième mi-temps، لا العكس، هنا بانت لي اللمسة ديال الركراكي. انا كنهضر لك على اقتراح ديالي انا، و اللي كيفهم في الكره راه عاوتاني كل واحد وكيفاش غادي يعبر. انا كنعبر التعبير ديالي الخاص. الكره وقفات، يعني ولات الكره دفاعية، يعني اللمسة ديال الركراكي. خويا وليد انا كنحس بك كتبغي تبان بهذا المعنى، كيبغي يبان. نديرو مثلا حنا وليد مشرف علاش غتبان؟ علاش غتبان في الكاميرا كاع؟ راه في حصة التدريبيات الاخرين دخل التدريبات راه normalement حنا نحللوها، حنا غنحللوها مع راسنا. انا مثلا كنلعب في الاولمبي باقي صغير، كنشوف المدرب الوطني الكبير واقف وكيقول لي واحد التعليمات، راه غنتبعو، واخا الاخر حدايا راه غنتبعو، راه غنقول خصني نضرب على بلاصتي باش نلعب، خصني نسمع له، خصني نسمع لهذا باش نضرب على داك البلاصة في المنتخب الوطني الكبار. انا مثلا لعيبي هكا غنفكر، راه غنبقى خصني نبين لهذا، كيبقى يبان لي علاش غنبان، علاش تبان لذاك الدري، علاش ما تخليش يخدم، علاش ما تخليش السكيتيوي يخدم هو راسو، خسر ولا ربح يطلع داك الوليدات هو بالنهج ديالو، واخا ما يهضرش كاع. نديرو حنا مثلا واخا والد حاضر وما يهضرش، الا كاين تشجيع تشجع، واه تشجع الدراري تحفزهم، ولكن باش تعطي الخطة ديالك ولا باش سميتو هنا ولا اختلاط، راه ما بقاوش داك الدراري. حتى كانت عندهم واحد الخطة مثلا السكيتيوي عطاهم واحد الخطة وغاديين عليها، وجا الاخر عطاهم عاوتاني واحد الخطة اخرى، ولا واحد كيعطيهم واحد التعليمات اخرين، غيتخربقوا داك الدراري الى اتجاه غيشدوا، واش غيسمعوا لهذا ولا غيسمعوا لهذا. OK هنا بانت اللمسة بان والد داير يدو. يعني انا كنقول مثلا تلا اللاعبيه ما غاديش تكون داك ما عرفوا فين غيشدوا، تخربقوا. ولهذا خويا والد حنا كنحترموك ما. ما بان لي انا ما عندها حتى شي معنى. انا كنشوف الفريق الكبار مدرب كبير، المدرب الاول ما كيحضرش ال vestiaire وما كيحضرش وما كيعطيش التعليمات بداك الطريقه، وطيحتي من المستوى ديال المدرب السكيتيوي بزاف الحوايج. حنا مثلا شفنا السكيتيوي بمعنى الكلمة راه باين، وليد راه كيلعب بخطه دفاعية بحكم هو كان دفاعي، السكيتيوي راه كيلعب بخطه هجوميه، راه كان هجوم، وراه داكشي كيبقى كما كيقولوا في التكوين وكاين داكشي اللي مزروع في بنادم. يعني première mi-temps انا شفت ديال السكيتيوي، deuxième mi-temps شفت ديال الركراكي. هادشي اللي شفت انا في الماتش كامل، والماتش كان ديالنا، كنا متحكمين فيه. première mi-temps changement ما كانش، deuxième mi-temps خرج لي دخل لي ال milieu، نفس الفرقة واخا ما كاينينش الدراري، ينفس اي طريقه ونخليو لعبنا، وكنامنوا بالدراري ديالنا. ما شاء الله عندنا واحد الفنان ربحناه اخو ماش، ما شاء الله فنان فنان بمعنى الكلمه، هذاك واحد الربح كبير. رحيمي ما شاء الله 9 بمعنى الكلمه، واخا ماشي بلاصتو عطا ما شاء الله، هو دابا الهداف غيدي الهداف. عندنا دراري كسبناهم في ال milieu، كسبنا دراري بزاف، كنشجعوهم وحنا وراهم. حنا في شوف حنايا المغاربة ننتقدوك وفي نفس الوقت نحبوك، حنا راه كنحبوك باش كنتقدوك. يعني ربحنا واحد المنتخب، وصلنا لنصف النهايه، غير حنا اللي بقى فينا الحال الصبليون كانت ديالنا واكلينا، هذا الشيء اللي بقى فينا الحال. كون خسرنا بواحد النتيجة وعندنا الدراري ضعاف ولا كذا ولا كذا، اخطاء ديال المدرب باش خسرنا. ومع ذلك كنشجعوا الدراري ديالنا، وان شاء الله الترتيب مع مصر ناخذوا واحد الميداليه بعدا كاينه برونزيه نشرفوا بها. حنا كنا ال finale كان ديالنا وكانت الذهبية ديالنا، ومازال المشوار قدام، ان شاء الله نشوفوا الخير. والف تحية وتحية للدراري كاملين، انا كنقول اللي تقاتلوا في ال terrain وتحاربوا وكانوا باغيين لدرجة انهم حزنوا وبزاف ديال الحوايج، وحتى حنايا حزننا معاهم، كنا باغيين ولينا كنطمحوا النهايه، ولينا كنشوفوا دابا النهايه، راه ولينا كنشوفوا في الفرق الكبار، ما بقيناش كنشوفوا في الفرق الصغار. اهم حاجة كما قلت لكم اننا ربحنا وليدات ديال المستقبل. القطع اللي دار وليد ما عجبنيش، الخسارة باين واضح، انا كي تبان لي واضح. première mi-temps كانت ديالنا، شادين ماركينا البيت، جانا البيت ماركينا، خانقينهم لاعبين، لعبنا كنشوفوا تحركات، كنشوفوا ضغوطات، كنشوفوا ما لقاوش الحل، الصبليون ما بقاتش الحل، بزاف ديال الحوايج. deuxième mi-temps تغير الكل في الكل والسبب واضح، دخلت بخطه اخرى، رجع اللور صافي، سد، دير ال bloc، هذاك الشيء الافكار ديال كما كيقولوا. كون كنا بغينا نلعبوا الكره ديالنا كون لعبنا كره، كما كيهمش دابا اللي وقع وقع. حنا كنتقدوا ضروري غنخرجوا داكشي اللي عندنا في الحب الوطن، كنموتوا على البلاد وكنموتوا على الراية وكنموتوا على ال tenue كيف ما بغى يكون نوعه. كي صافي كل عام نصف النهائي، الربع، الثلث، بغينا شي حاجة نفرحوا بها حتى حنايا، نفرحوا داك الجمهور ما شاء الله جاي مقطع وفرحان وخالقينها، وبغينا شي حاجة اللي نفرحوا بها داك، نفرحوا بها حتى حنايا ونفرحوا داك الوليدات. وان شاء الله القادم احسن. وتحياتي لكم وتحية للناس الجداد في القناه، واللي عنده شي فكرة اخرى يحطها في التعاليق ونتبادلوا بعضياتنا كما كيقولوا الاحزان. وتحياتي لكم.